السلام عليكم، مرحبا بكم مجددا في قناتكم مطبخ وفاء. نتمنى هذا الفيديو يلقاكم في احسن حال يا ربي. بديتو توجدوا شي كاطو للعيد ولا مازال؟ هذا العيد هذا كلشي غادي يزعم وينوض يوجد الفقاص بهذه الطريقة، كيجي ناجح 100% من اول تجربه. غادي نقدم لكم في هذا الفيديو جميع الاسرار باش ينجح لكم الفقاص، باش يجيكم خفيف ومهوي بلا ما يتشقق، وفي نفس الوقت من تقطعوه ما يتفرتتش معكم وما تضيع منه حتى حاجة. كنحتاجوا 4 البيضات، واحد القبصه ديال الملح، واحد ال sachet ديال السكر بنكهه ال vanille، كاس سكر او ما يعادل 120 غرام، نص كاس او ما يعادل 60 غرام ديال الزيت، ربع كاس او ما يعادل 35 غرام ديال المزهر. كنخلطوا مزيان مزيان هاد المكونات. عاد كنضيف واحد الكاس ديال اللوز يكون ممسوح ومقسوم على جوج او ما يعادل 100 غرام، نص كاس ديال الزنجلان او 50 غرام، واحد 50 غرام ديال الزبيب يكون مرقد في الماء واحد ربع ساعة ومقطع، واحد معلقه كبيرة ديال النافع البلدي. كنخلطوا هاد المكونات مزيان مزيان. عاد كنضيفوا الدقيق شوية بشوية، وكذلك واحد 11 غرام ديال خميره الحلوى او ما يعادل sachet ونص. كنضيفوا الدقيق شوية بشوية. العجينة ديالنا ما خصهاش تكون قاصحة بزاف، خصها تكون تلصق في اليد. انا استعملت بالضبط 510 غرام. بالاستعانه بالقليل من الزيت كندهنوا يدينا وكذلك سطح العمل باش كنقسموا العجينة على جوج او على حسب صينية الفرن اللي غادي تخدموا. كنحربلوا العجينة ديالنا على هذا الشكل وكنحطوه في واحد صينية الفرن اللي يكون مفروش بورق الزبدة. هنايا عندي واحد صفر بيضة مع رشه ديال نسكافيه، درتها في الاول باش يذوب هذاك نسكافيه، خلطتها مزيان مزيان ودنت بها الوجه ديال الفقاص. وكنزينوا الفقاص ديالنا على هذا الشكل هذا بالاستعانه بواحد الفرشيطه. كندخلوه للفران يكون بارد وعلى عافية مهيله تكون بحال الشمعة. هذا هو السر باش ما يتشقق لكمش في الفران. مده الطهي على حسب كل وحده وفرانها. تيبان لك طاب مزيان وشد راسو، بصح ما تحمرش من الفوق، غير تحميره خفيفة من التحت وصافي تخرجي. من كنخرجوه من الفران كنخليوه حتى يبدا يدفى شوية، عاد كنغطيوه بالسلوفان ونخليوه يرتاح 6 سوايع او ليلة كاملة. من بعد ما كيرتاح مزيان كناخذ واحد الموس يكون ماضي، من الاحسن يكون جديد، كنقطعو به الفقاص ديالنا على هذا الشكل هذا. كندخلوه للفران اللي يكون مسخن من قبل، كنحمروه من الجهتين وها هو واجد. صدقوني هاد الوصفة هذه كتجي اكثر من رائعة، كيجي مقوم على حقه وطريقه، واحد التقرميشه فيه يا سلام، وناجح 100% من اول تجربه. غير جربوه بعينيكم مغمضين.